هنايا غادي نحتاجو العود ديال الشطابة. هنا عندي 3 ديال العود. هاد العود هذا اللي عندها متوفر في الدار يعني قدام، آه، احسن. غادي تشدهم وغادي تحكهم ودير لهم واحد طبقه د الفيرني، والا كانوا مزيان ما تحتاج دير لهم الفيرني. انا خديتهم بحال هكا حيت ما عنديش في الدار متوفرين. عندي غير ديال البلاستيك. هادو خديتهم ب6 دراهم الواحد. يعني هاد اللون هذا عندهم زوين، ودابا هاد الشكل هذا راه متوفر بزاف في المحلات. وهنايا غادي نحتاجو هاد لاباجوره هادي. غادي نوريكم كيفاش غلفتها. انا هنايا كنت مشيت لمسيو بريكولاج ولقيتهم دايرين فيهم البرومو، حيت كانوا في واحد اللون في الاورانج يمكن ما تمشاو لهمش، وكانوا دايرين لهم تخفيض. خديتها ب 22 درهم. انتم راه كتشوفوا راها كبيره. انا شديتها غلفتها على اللون ديال عندي في المخدات في الصالون. انا نوريكم كيفاش غلفتها. كنجيبوا لاباجوره ديالنا وكنطلقوا الثوب وكنبقاو كنديو نجيبوا فيها وحنا كنطراسيو بستيلو، حيت الا خدينا الثوب طويل وبغينا نغلفوها ما غاديش تصلح لينا. يعني ضروري خصنا ناخذ الشكل ديالها كما كتشوفوا. ومن بعد غادي نقطع، غادي نخلي 2 ديال السنتيم، عاد نقطع بالمقص من جهه الفوق ومن تحت، حيت عندها واحد القاعده كبيره وقاعده صغيره. كيف ما كتشوفوا هنايا انا كنشد بالمقابض وكنقاد غير باش يساعدني في التثبيت ديال الثوب. كما كتشوفوا ضروري هاد المرحله هذه غنجيبوا مسدس الشمع وغادي نبقاو نتنيو الثوب وعاد نلصقو باش يجي الشكل ديالها مزيان. غادي نبقاو هكا حتى غادي نساليوها كلها بالتغلاف ونقادوها مزيان ونفينيوها. وغادي نحتاجو هنايا باش غادي نديرو الضوء. غنحتاجو هاد الفم هذا. هادشي هذا خديته من الدروكري. وهذا البريز ديال الضوء فيه هذا. وغنحتاجو هاد البريز. دابا اول حاجه غنديرو شنو هي؟ غادي نجيبو واحد الكرتونه رقيقه هذه، غير علاش غادي نخدمو. وغادي ناخذ فيها 15 ديال السنتيم في الطول وفي العرض، يعني مربع 15 على 15. وغادي نحاولوا غير باش ناخذوا النصف ديال المربع النقطه. يعني هذه غادي نخدموا عليها باش غادي نديروا هذا. يعني خصو يجينا بحال هكا على هذا الشكل. يعني خصو ضروري يجي في الوسط.
درتها. درتي على الشكل هذا. كيف ما قلت لكم على لون المخده اللي عندي درتها باش تجيني صورتي معاها. ثم بعد ما شعلت ليها الضوء باش غتشوفوها.